وصلنا ومعي احلى بنت بالعالم، ثاني احلى بنت بالعالم بعد ماما. بعد انتي. الله يسعدك. لين شوفوا لي الاناقة واللباقه والجمال والحنان والهاي. صار لها 3 ايام عم تغطي علي، قلت لها مشان الله يا لين اعطيني فرصتي، مشان الله، يعني حاب اشتقت اشوف حالي حلوة، مستحيل بطلت اوقف حدك social distance. المهم بيت فستق. هاي ماما علمتني اياها، هاي معناتها انه نحن كثير بنجامل بعض، بس نحن والله مو مجامل، هذا واقع. خذوا لنا صورة على قولة ريم بس خلص. شكرا. اخذوا لنا بحس. okay، هاي ال tickets معنا وداخلين وكثير متحمسة. already مبلشة الحفلة كالعادة متأخرين، فهاي ناطة زعلانة شكلها. اوه، شو رايكم بالشعرات؟ please guys قولوا ما شاء الله، والله يعني حسيتوا كثير حلوين. فخليني اورجيكم شو الاجواء. ما شاء الله الاجواء مغيمة بالموبايل. wait، so جينا ناخذ هاي ال bracelet. احط هون ولا هاي بتمشي مع ال vibes. احط هون؟ هون المسرح، حطيها على اليسار بحس. هلا سكون، مغني اسمه سكون.